هاد المسؤولين ديالنا كل خطره كيخرجنا شي واحد بشي هضره اللي ما كنفهموهاش، واش كيهضر هو على راسو ولا كيهضر على العامه. هادشي اللي غنسمعو في هاد الفيديو ديال هاد المسؤول هذا. دولة المانيا، نقول لك بانهم يتخبطوا في نفس المشاكل. انا في المانيا، غادي نوريكم غير في هذا الشارع هذا شحال المحلات كيقلبوا على الخدامة وعلى الناس اللي يديروا تكم. ها المحل الاول، ها هو، هانتوما اللي كيقراو وبغاو يخدموا في نفس الوقت ولا الناس اللي كيديروا التكوين. ها في 1200 محل كيقلبوا على الخدمه، كيقلبوا على الخدام. ها المحل الثاني حتى هو معلق اللي بغى يخدم. هانتوما ها المحل الثاني، وها المحل الثالث Foot Locker تا هو تيقلب على الخدامه. هانتوما قراو. ها المحل الرابع، ها هو. وهي الصراحة الله ما كاينش الفرق ما بين المغرب والمانيا، راه نفس المشكل. يعني شنو هو المشكل؟ هو المشكل ديال الشغل. هما كيقلبوا على الخدامة ما لاقينهمش، وحنا الخدامة مساكن قطعوا الصبابط ديالهم بقوة اللي كيقلبوا على الخدمه. يعني ما كاينش شي فرق، هما عندهم نقص في الخدامة وحنا عندنا نقص في الخدمه، صافي ما كاينش الفرق كاع. مصابعه الصحيحة والسلام. اش دخل الصحة الهضرة عاوتاني؟ وهذا دابا الطنز كيولي عاوتاني جاب الصحة الهضره، تكافينا مع الخدمة من شو عاوتاني للصحه.